يا سعادة الرئيس والنواب المحترمين أن أختزل لكم وجع لواء الكورة في صدورك، فأقول يا وجع الكورة ما أكبرك، ويا ظلم الحكومات له ما أشملك. تغافل عنك أصحاب المعالي والعطوفة، واضمحلت في جنباتك الخدمات، ضاعت حقوق مواطنيك وساكنيك بحكم التقاعد، عزت فيك المشاريع التنموية والاقتصادية وفقدت، وأصبحت تئن وحدك، لا يسمع صوتك ولا يشعر معك أو بك أحد. لواء الكورة فيه عدد من القرى والسكان ما يعادل بعضا من محافظات الوطن العزيز، لكنه في حسابات الحكومات المتعاقبة عليه كقرية نائية على سفح جبل بعيد لا يصل إليها إلا أبناؤها ومحبوها، لينعموا بهوائها العريف وربيعها الجميل، ويتركون خلفهم ما تبقى من طعام ونفايات. لا وألف لا يا لواء الكورة، لن تكون رقما وهميا أو جزءا منسيا، أنت جميل بأهلك وسكانك.